انت ما بتسمعش كلام؟ ما بتسمعش كلام ليه؟ امشي يلا يلا هضحكوا يا حبيبي من غير فينيس، حبيبي انا من غيرك زي تقعدوا. اقف يلا، اقف يلا هنا يلا. ايه ده؟ ليه يا عم؟ انزل يلا من المكنه دي يلا. انزل المكنه دلوقتي المفتاح ده. ليه يا عم خدت المفتاح المكنه بتاعتي يا عم؟ ما عادش تمت بتاعتك المكنه بتاعتي، انزل يلا. ده كده يلا ما عادش تمت بتاعتك المكنه يا دي. عم طب بالراحه طب فهمني، يلا. انا عايزك تفهمني. ده لحد دلوقتي مش عاوز تفهم، انا ثبتك وخدتها وما انتش واخدها. يا نهار اسود، يعني انت كده خلاص انت هتاخد المكنه بتاعتي؟ يا نهار اسود، طير انت بقى. يا نهار طينة، ده اخويا هيموتني. طب انا اعمل ايه دلوقتي؟ الواد ده ما رنش عليا لحد دلوقتي ليه؟ خد تعال تعال، عايزك خد تعال، خد تعال. انت امبارح قلت لك روح هات الواد، ما رحتش جبته ليه؟ امشي. اما رن على البوس كده شوفه فين. بيرنوا. ايه يا ابو الصحاب؟ جبت لك مصلحه يا معلم. جبت لي مصلحه؟ مستكل يا معلم. الله عليك. طب تعالى لي في الارض. مش عارف البكاء. مش عارف المكان؟ هبعت لك حنكوره يجيبك ويجي. حنكوره؟ مين حنكوره ده؟ حنكوره مين؟ لا ده الكلب بتاعي. الكلب بتاعك؟ ازاي يعني؟ يلا حنكوره، روح هات شنكوره بالموتوسيكل وتعالى. يلا روح. انت ما بتسمعش كلام؟ ما بتسمعش كلام ليه؟ امشي يلا يلا هات حنكوره. ما تجيش غير بالليل الحمراء. هيجيبك وجاي، وتعالى وريني المكنه. عماد جه اهو، لو ما حنكوره ما كانش جه. شكرا يا حنكوره. وصلت اهو. لولا حنكوره ما كنتش عارف تاجي. اوعى كده، انزل كده وريني المكنه دي، انزل فرجني. بس غريبه المكنه دي، مش غريبه عليا، انا شفتها فين المكنه دي؟ لا المكنه دي مش من هنا، انت اول مره تشوفها المكنه دي. لا المكنه دي انا شفتها قبل كده. يا عم قلت لك والله مش من هنا. طب خلاص يا عم، مش من هنا مع انها مش غريبه عليا. بكام بقى المكنه دي؟ بص اخر كلام، المكنه ديت ب 20000 جنيه. 20000 جنيه؟ 20000 جنيه. طب استنى سيبني دقيقه افكر. فكر. 20000 جنيه حلوه. تمام ماشي، انا هشتريها. امال فلوسك؟ بس كل يوم تجيب لي واحده شبه دي. كل يوم واحده زيرو زي ده. 1 2 3 4 5 6 7 10 11 15 16 17 18 20 16 70. بص دول 8000 جنيه. تمام كده كام؟ 8000 جنيه صح؟ 8000 جنيه. احنا ممكن 17 18 20 27. خد يا باشا ادي كده ال 20000 جنيه بتوعك اهم. حبيبي عليك مكان. سلام يا حبيبي، شكرا يا قلب اخوك، شكرا. عايز حاجه انت؟ سلام يا قلبي. 20000 جنيه حلوه قوي المكنه دي والله جميله. بس انا حاسس ان المكنه دي مش غريبه عليا، اقسم بالله ما غريبه عليا، بس هي حلوه. اخويا البص، يا نهار اسود، المكنه دي برضو بقى انا هتجنن واعرف المكنه ديت. المكنه بتاعتي دي صح؟ شكلها مألوف عليا. اقف يا بص. ابرام فعلا المكنه بتاعتي يا بص، انت جبتها منين؟ يا نهار ابوك اسود، يا المكنه دي بتاعتك؟ احساسي كان في محله. بتاعت مين يالا دي؟ المكنه بتاعتي يا بص، ولسه مسروقه مني من ساعتين. يا نهار ابوك اسود، ده انا لسه دافع ثمنها 20000 جنيه وثمنها تاني 50000 جنيه. يبقى المكنه وقفت على نفسها ب 70000 جنيه. الله يخرب بيتك. يا نهار اسود على دماغك، مش هتركبها تاني. اروح الحق الولا واخد الفلوس. يا نهار اسود، انا كده مش هركب المكنه بتاعتي تاني. انا الغلطان، اتسرقت مني بس مع اخويا. طب يا جماعه احنا كده نكون وصلنا لاخر الفيديو، ما تنسوش تعملوا لايك